لاباس؟ كي دايرين؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير على خير دائما. كيف العاده، اي حاجة كنخدموها كنبغيو نشاركوها معكم باش نقربوا لكم الصوره. تفضلوا معنا تشوفوا الصالون كيفاش جا، ونتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. البداية ديالو هي هذه. بالنسبة للبدايه، درنا في هذا الصندوق هذا اللي كيجي عاد ديكور، في نفس الوقت كيستغلوا الانسان، يمكن يحط فيه شي حويجات ولا هذا، وفي نفس الوقت تيجي يعطي ديكور زوين في البداية ديال الصالون، زائد ال socle اللي دائما كنهضروا عليه. بالنسبة للوينات اللي دخلنا في الصالون، دخلنا هذا اللوين الذهبي اللي جا assorti مع اللون ديال الصالون. دخلنا ليه اللون اللي ديال الصالون باش يمشي مع assorti. دخلنا فيه هذا، جمع فيه اللوان بجوج، الذهبي اللي هو هذا وهذا اللون هذا غادي مع اللون ديال الصالون، باش هكا جاو اللوينات متناسقين ومزيانين. بالنسبة لل style ديال الصالون، راه كيف العادة هو الصالون يلقى اقبال بزاف على هذا الشكل هذا. بالنسبة لل cadeau، درناه في هذا اللون هذا، جات ما شاء الله. القنت هو درنا فيه ثلاثة ديال اللوينات، وكيف العادة حتى في الجهة الاخرى. في النهاية درنا فيها حتى هي صندوق، باش هكا القنت كيتستغل وكتجي الشوفه مقاده مع بعضياتها. بالنسبة لهذا القنت هذا وبالنسبة لهذا القنت هذا، رجعنا مع باش يبان la face ديال الصالون كيف ما كتشوفوا معنا، باش كيجي هذا القنت هذا assorti القنت الاخر، باش تشوفوا كتجي مزيانه. الحاجة اللي ما كتبانش لكم وهي كاينه في هذا الصالون هذا، وهي شنو هي جماعه؟ قول لهم، قول لهم. شنو هي؟ قول لهم. هاي جلس وخبي. قرب. ال coffre باش هكا الانسان كيستغل التحت ديال الصالون. خطاوات شوية شي حاجه. تشوفوا معنا، وملي كنحيدو الغلاطه كيولي الصالون عادي بحال ما كاين حتى شي حاجة لداخل. هذا هو الشكل النهائي ديال الصالون ديالنا. نتمنى ان شاء الله يكون الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.